السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ رب دايما تكونوا بخير. خلاص بقينا الصيف بقى دخل والحر بقى، محتاجين حاجه كده ترطب على قلبنا. ايس كريم، حاجات مثلجات. هنعمل النهارده مع بعض ايس كريم بخطوات سهله جدا وبسيطه، ممكن تعمليه في اي وقت، واي ست بيت تقدر تعمله من غير اي تعقيدات ولا اي حاجه ولا مكن للايس كريم ولا اي حاجه. هنعمله بمكونات حلوه كمان، وكمان يبقى حاجه كده ليها طعم. ممكن نعمله بالميه، نعمله بحاجات كتيره، نعمله كذا مره مع بعض بمقادير مختلفه. بس النهارده انا عايزه اكل ايس كريم، مش هنكلفه كتير قوي، بس مش هنكلفه زي ما احنا هنجيبه من بره. نعمل كميه عندنا تبقى موجوده عندنا في الفريزر. انا هنا عندي لبن، وعندي كوبايه من الكريم شانتيه، وعندي كمان حليب محلى مكثف. انا عاملاه في البيت، هقول لكم عملته ازاي. هاخد كوبايه من حليب المحلى المكثف على كوبايه الكريم شانتيه. انا جايبه ربع كيلو كريم شانتيه، قلت احط كوبايه، لو احتجت نص كوبايه التانية هحطها. وهنا حطيت كوبايه من اللبن. انا عندي هنا لتر من الحليب، هشوف انا هحتاج قد ايه. خدت تاني كوبايه تانية من الحليب، يعني كده خدت كوبايتين. هضرب في العجين. انا هنا طبعا ممكن تضربي بالمضرب الكهربائي عادي. انا ضربت في العجين عشان الكميه تزيد معايا، لكن انا عندي الخفاقه اللي هي السلك دي باظت عندي، اتكسرت خالص، ان نوعها مش كويس. فطبعا خدت بقى البوله بتاعت العجين وبدات اضرب المضرب الكهربائي. فحسيت ان هو خفيف، حطيت نص كوبايه من الكريمه، يعني حطيت ربع كيلو من الكريم شانتيه على الكوبايه الحليب المحلى المكثف، وكمان الاتنين كوبايتين وربع من اللبن بس. وهنا بقى عندي اي اطعمه طلعتها من الفريزر. عندي مانجا تكون متفرزه، تطلعها من الفريزر تضربيها. هحط بس عليها معلقتين سكر عشان المانجا مززه شويه، فلازم عندك بقى عسل نحل، طبعا مش العسل غالي، فاي حاجه تكون تعدل الطعم. يعني انا حطيت معلقتين سكر وقلبت كويس جدا. خدت شويه من الخليط اللي انا خلطته من الكريمه، وضربت كويس جدا مع بعض وكده قلبته. حسيت ان اللون معايا مش اصفر قوي، حطيت نقطتين من اللون الاصفر اللي هي الالوان الغذائيه اللي بنستعملها في الحلويات والتورت والكلام ده. يعني طبعا هم عندي عشان انا طبعا بعمل تورت وكده، فالحاجات دي موجوده عندي. لكن لو ما عندكيش مفيش اي مشكله. العلبه دي بتاخد كيلو، انا تقريبا ده كيلو الا ربع. وعندي كمان موز كان متفرز كده، حطاه في الفريزر، طلعته قشرته وضربته في الكبه بقى بالشكل دوت كده. هاخد برضو في بوله واخد شويه من الخليط واقلب كويس جدا مع الموز بتاعي كده اللي انا ضربته في الكبه، وبقى كده الايس كريم بطعم الموز معانا. كده عملنا بالمانجا وعملنا بالموز، هنعمل كمان بالفراوله وبطعم الشوكولاته. انا كده برضو هنا حطيت برضو ده حوالي كيلو الا ربع، يعني تقريبا ده كده كيلو ونص من الايس كريم. تمام. عندي برضو شويه فراوله متفرزين، ضربتهم كويس وهم مجمدين خالص كده في الكبه. وحطيت برضو معلقتين من السكر، تمام، على حسب بقى انتي بتحبيها مسكر قوي ولا مظبوط. وخدت شويه من الكريمه علشان تتضرب تمشي في الكبه، لان انتوا شايفين هي جامده قوي، وطحنتها كويس. وخدت برضو شويه من الكريمه واقلب كويس جدا. عندك بقى سيرب من اللي هو بتاع الشربات بتاع الكنافه، حلويات تقيل، ممكن تحطي برضو بدل السكر. تمام. وخدت نقطة برضو من اللون الأحمر، نقطتين كده، عشان برضو أخلي اللون بتاع الفراولة يكون لونه أحمر كده، علشان طبعا حطينا من الكريمة ففتحت اللون معاه. تمام. يبقى كده عملنا آيس كريم من الموز وفراولة، وكمان عملنا المانجا. كده بقى فاضل شويه من الكريمه، خليهم لو عايزه فانيليا تخليهم زي ما هم، تحطي كيس فانيليا، يبقى كده عندك ايس كريم فانيليا. انا عندي جناش شوكولاته، خدت شويه هقلبهم كويس على الخليط. وكمان هاخد نص معلقه من الكاكاو الخام عشان اغمق اللون، يبقى معايا ايس كريم شوكولاته، يبقى لون كده لون الشوكولاته. وهقلبهم كويس جدا الجناش مع نص المعلقه بتاعه الكاكاو الخام عشان يعزز لي اللون كده، ويبقى لون الشوكولاته وطعم الشوكولاته كمان مع الجناش الشوكولاته. عندك صوص شوكولاته او نوتيلا، اي اطعمه عندك اعملي بيها الايس كريم، هتعملي كميه حلوه تبقى موجوده عندك في الفريزر، بدل ما نشتري الحاجه غليت جدا، هتبقى موجوده عندك في اي وقت يحتاجوها الولاد او تحتاجيها او حد ضيوف عندك، تطلعي وتقدمي. انا كده المانجا، ودي
كمان الموز والشوكولاته والفراوله. انا عندي كمان لسه في نص علبه من الفراوله، يبقى كده كيلو ونص، والعلبه الصغيره دي بتاخد نص كيلو، يعني عملت حوالي كيلو ونص، ودي كيلو، يبقى كده 2 كيلو ونص من الايس كريم. والتانية برضو بتاخد حوالي كيلو الا ربع، حوالي 3 كيلو ونص من الايس كريم. ما كلفناش، عملنا حاجه ايس كريم طعمه حلو وغني، مش بالميه ولا اي حاجه، مش تاكلي ايس كريم يبقى ميه، لا. انا هنا خدت بوله من الموز مع بوله من المانجا. كل الاطعمه اللي انا عملتها يبقى 4 بولات في كل بوله من اللي انا بقدم فيها الكاس بتاع الايس كريم، من غير ما نشتري من بره، وعملناه بطعم حلو قوي وكمان غني، ان حطينا فيه كريم شانتيه وعملنا حليب مكثف. عملت كوبايه من اللبن البودره على كوبايه من السكر البودره، قلبتهم كويس مع نص كوبايه سخنه من الكاتل، قلبتهم كويس جدا وسبتهم لغايه ما تقلوا، وادي كده الحليب المكثف جاهز معاكي بدل ما نشتري غالي جدا من بره. اتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم وتعملوا كده ايس كريم في البيت، ما تشتروش حاجه من بره، الحاجه بقت غاليه جدا، وبجد يا ريت نقدر اي حاجه نقدر نعملها في البيت نحاول نعملها بدل الغلاء اللي احنا فيه، ربنا يرحمنا يا رب. كده ادي الايس كريم بطعم المانجا والفراوله والموز، حلو جدا وطعمه جميل بجد. بس انا طبعا استعجلت عليه عشان اصور اكمل الفيديو، والولاد كانوا عايزين، طبعا البنات ماما عايزين الايس كريم عايزين الايس كريم، فطبعا طلعته، كنت المفروض ان انا استنى عليه شويه سايح سنه يعني. اتمنى يكون يا رب الفيديو عجبكم.